guys، هلا انا باللعبة لعبة ساكورا، واليوم راح اعلمكم شيء. تكبسون، رح ارجع عيدها. تكبسون على هاي، ترجعوا تكبسون، بس اكيد مش دغري رح تجيكم، تحطوا كود، يعني مش كود عادي، حيلا خلص حيلا كم كود تخبصوا تكبيس يعني، ويجيكم تكبسوا. انا هلا ما في وهيك يعني. و guys راح اعلمكم تطبيق هون. هذا التطبيق فيكم تركبوا ال cube، انا حقيقي بركب عليه. تكبسوا هون، بتحطوا اللون تاع ال cube تبعوكم، وقت تخلصوا ترجعوا تعملوا هيك، بتحطوا بيجي هيك لتحطوها كلها، وبيعلمكم كيف تركبوا. بتعملي هيك تقلدوه وبتتركب كلها. و bye guys، ما تنسوا تحطوا اشتركوا بالقناة وحطوا like وفعلوا الجرس وكل شي.